يا دواء سلبي لحباب الله عباده لمصطفى والنبي ثم صحى فعسى دعوى مجابى صلى الله على صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم على الزوجات قدرا أحمد بإكرا غنما إنه شبابا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم انت لزرت بما رجعت يا اكرم الخلق ما نقول يا اكرم الخلق ما نقول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم ജലീസിൽ നമ്മുടെ എല്ലാ മുറാദുകളും ഹാസിലാക്കി തിരുമാറാകട്ടെ. പുന്നാര ഹബീബ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ മദ്ഹുകളും മറ്റു പരിപാടികളൊക്കെ നമ്മുടെ കുട്ടികൾ അവതരിപ്പിച്ചു തന്നു. ഇനി ഇൻഷാല്ലാ ഖസീദത്തുൽ ബുർദയിലേക്ക് കടക്കുകയാണ്. നല്ല റാഹത്തോടുകൂടി, നല്ല ഇഖ്ലാസോടുകൂടി, നല്ല നിയത്തോടുകൂടി ഇരിക്കുക. അള്ളാഹു നമ്മിൽ നിന്ന് കബൂൽ ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه يا منام العشاق يا منام العشاق يا
منام العشاق سيد الوجود محمدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه قطعتك بدنا روح روحنا فلدة قلوبنا غاية رغبتنا يا سيد الأبرار يا سيد الأبرار حبك في دمي نجر على نحو السبا بالتجاري لك يا رسول الله لك يا رسول الله لك يا رسول الله في أعماقنا إمام من الإجلال والإكرام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم